بوسي لي شيخة الجوجية. الدقة مكاش كازوز؟ والله ماجد. أستاذة بغيت نفكرك، البارحة عطيتينا واجب منزلي قلت لنا كتبوا في ورقة مزدوجة، صاي وجدناه. زبيدة زبيدة، سمعتي الأغنية الجديدة تاع بيلو؟ تهضروش معايا. دقة شغل الفيسبوك تاعك. ما عنديش الفيسبوك، ما نعطيكش. والله قلت عليك الأستاذ، أستاذ عبد راه داير ال live، راهي connecté في فيسبوك. قارعي ومن بعد نتفاهموا. Oui مانيش نطلع نكتب الطابلو. لا لا قعدي في بلاصتك. نكتب غير لاطات. قلت لك لا لا ما تفهميش. صح نطلع نمسح الطابلو برك. ارفدي حوايجك وخرجي. حنان عسالي حنونه، كي يجي جاي الشيخ قولي لي سموي انا اللي نطيحو فيا هكا، انا اللي نصيدو. راني درت بادكس في الكرسي تاع الشيخ، وقسما بالله واحد فيكم ينطق ويقولها بلي انا اللي درتو يطرحوا كاع في الكرعين، وقسما بالله غنقبضكم على 11 نقسمكم برا. فهمتوا كيفاه؟